نعم احسنتي. كل فقصولات، كل فقصولات. كمان 6، اجى السهم على الرقم 6. هاي 5 زائد 6. تعال الصوت، يلا اجمعي هون لشوف. 5 زائد 6 قد 11. نعم احسنتي. فقصولة انت. دورنا القرص لوين اجى؟ اكتبي لي رقم 4 هون. هلا رقم نجمة. 6 يساوي 11. ناقص. بنعد المربعات اللي باللون الازرق، حطوا لي اياهم. كم مربع؟ 1 2 3 4 5 6. أين جاء حرف الراء هنا في كلمة رباب يا شطار؟ وين عائشة؟ أين جاء؟ في كلمة دار، منفصل أيضا، ويأتي في أول الكلمة شكل. أما الشكل الثاني يأتي حرف الراء منفصل. هذا حرف الراء منفصل. أحسنت. رو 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 ري ري. ريان تتألف من 9 شعب أو 9 صفوف، طبعا خيم مدرسي. نحن الخيم اللي عندنا طبعا هي خيم أهالي، اضطرينا نخرج الأهالي منا ونسوي مدرسة هون. جميع الخيم الموجودة هون هي لصالح الأهالي، وقسم من هذه الخيم طبعا للساعة 12:15 تكون لصالح المدرسة، بعد 12:15 هي تكون لصالح الأهالي وعم فيها الأهالي، بترجع خيمة سكنية للأهالي. نقط عليهم الخيمة والبواط وهيك ببيع بسيط. بتنقط عليهم الخيمة. عم نبرد. شو بتسوي لما بتبرد؟ نبرك ونطلع على الاستاذ ونعمل هيك. عدهم 1 2 3 4.